آه، مساء الخير سيداتي وسادتي زملائي الأعزاء. في الحقيقة قبل ما أبدأ كلامنا النهاردة في لقائنا التاني اللي أعتقد إنه كان جدا مفيد بالنسبة لي إني أشوف تعليقاتكم الجميلة وأشوف استحسانكم للقاء الأول اللي احنا تناولنا فيه نقاط بسيطة وخفيفة خاصة بمهنتنا العظيمة، مهنة المحاماة. وفي الحقيقة ردود أفعالكم والكمية الكبيرة، العدد الكبير من المشاهدة للقاء الأول شجعني كتير قوي في إن لقاءاتنا هتكون بشكل فعال، ويعني في البداية هيكون مرتين أسبوعيا لحد إن شاء الله ما يكون 3 مرات أسبوعيا، يعني يوم بعد يوم. شكرا جزيلا ليكم تاني على هذا التفاعل اللي أنا ما كنتش متوقعه. شكرا للبي بي سي عربي اللي تفاعلت معايا كمان وتواصلوا معايا بخصوص هذه الحلقات. النهاردة في الحقيقة عندنا موضوعات هامة جدا، موضوعات تفصيلية دقيقة التفاصيل خاصة بمهنتنا طبعا العظيمة، مهنة المحاماة. قبل ما أبدأ هذه التفاصيل الخاصة بالموضوعات الهامة، أنا عاوز أأكد على نقطة أولية أساسية، وهي إني آن الأوان بقى في إن الفن المصري أن يتناول مهنتنا وأن يتناول شخصنا، شخوص جميع المحامين، بشكل من الاحترام وبشكل من الرقي وبشكل من الاهتمام بأنه نحن المحامون لنا مهنة عظيمة يجب ألا يتم السخرية منها أو تناولها بشكل غير لائق. وللأسف الأفلام العالمية كلها تناولت المحامي بشكل محترم، في حين بأن الفن المصري والفن العربي طبعا أساسه الفن المصري تناول شخصية المحامي في جميع الأعمال الفنية، إما إنه هو نصاب، إما إنه هو بيتم السخرية منه، إما إنه هو مهنة متدنية وبينال من الموكل بتاعه. ونحن نقول قولا واحدا بأننا جميعا سنتصدى بالقانون لكل من يحاول الاستمرار في هذا المسلسل السخيف. أنا حبيت بس إن أنا يعني أوضح النقطة دي في البداية، لأنه نما إلى علمي أن هناك أعمال تعد خاصة بشخصية المحامي يتم الإعداد ليها لنشرها في رمضان القادم، وسوف نتصدى لذلك في حينه بالقانون. الجزئية المهمة جدا اللي عاوزين نتكلم فيها اليوم خاصة بالمواعيد القانونية. وفي حقيقة الأمر أن المواعيد القانونية الخاصة بقانون الإجراءات الجزائية أو خاصة بقانون الإجراءات المدنية أو قانون المرفوعات وفقا للقانون المصري يجب ألا يغفلها أي محامي، لأن معنى يغفلها معنى أنه يغفل إجراء حتمي إن لم يتخذ جاءت عقبه كافة الإجراءات باطلة ولا يجوز استكمالها. على سبيل المثال المواعيد الخاصة بالاستئناف، استئناف الأحكام الصادرة من محكمة أول درجة 15 يوم بالنسبة للمتهم، 30 يوم بالنسبة للنائب العام،
الأحكام اللي خاصة بالتمييز الصادرة من محكمة الاستئناف 30 يوم. الأهم من هذه المواعيد دي تكاد تكون يعني واضحة ومعروفة لأغلبية المحامين، ولكن أنا بحدد بالنسبة لي التأمين اللي المفروض إن هو يسدد حينما يقوم المحامي أو الموكل بعمل استئناف. في مبلغ تأمين بيسدد، أعتقد 500 درهم، لابد أن يتم سدادهم. إذا لم يتم سداد هذا المبلغ في غضون 3 أيام من عمل الاستئناف، بيعتبر هذا الاستئناف غير جائز قانونا، وكافة الإجراءات المترتبة عليه بتكون هي والعدم سواء. وهذا من الخطورة بمكان. لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يتم ضياع دعاوي الموكلين من أجل النسيان أو عدم الاهتمام بالمواعيد الخاصة بالتأمين، سواء كان حينما يتم عمل استئناف أو يتم عمل تمييز بمعنى النقض في القانون المصري. هنستكمل كلامنا في مرافعة المحامي قدام محكمة الجنايات. قلنا اللقاء السابق بأن المحامي لابد أن يكون جاهزا بعدته النظيفة، والمقصود هنا بعدته النظيفة أن يكون المحامي على أكمل وجه في صورة أجمل ما تكون في المظهر، أجمل ما يكون في الإعداد، أن يسلح ببضاعة قوية خاصة بالبحث الذي قام ببحثه، وفي نفس الوقت أن يكون متمكن من أدواته اللي هروح بيها قاعة المحكمة في يوم الفصل، وهو يوم المرافعة الخاصة به عن موكل. وفي الحقيقة يعني اسمحوا لي إن أنا أتكلم بشيء من التفصيل في هذه الجزئية. المحامي لازم يكون نايم كويس، صاحي كويس، لابس كويس، واخد الفطار بتاعه بدري كويس، وفي نفس الوقت جاهز بكافة ملفاته دون أن يكتب مرافعة قدامه ويبص منها ويقراها على المنصة على القاضي. آفة المحامي حينما يترافع أن يقرأ من مذكرة أمامه، ثم بعد ذلك بيشيل المذكرة وبيسلمها للمحكمة. مشكلة كبيرة جدا. المحامي لابد أن يكون مرتجلا في مرافعته، قويا في حجته، يقوم بإبداء دفاعه ودفوعه قدام المحكمة بصوت مسموع وصوت عالي حينما تكون حجته قوية، ثم يأخذ في التدريج لخفض هذا الصوت حتى لا يكون الصوت على تون واحد. دي تفاصيل غاية في الأهمية. ومن لا يستطيع أن يرتجل المرافعة بشكل بلا تلكؤ وبلا تململ أمام المحكمة، فيأخذ في الاسترسال في هذه المرافعة ويقف إذا شعر بأن المحكمة قد التفتت عنه. بمعنى إيه التفتت عنه؟ إن المحكمة لو راحت يمين أو شمال وحس المحامي إن هي بتتململ من هذا الحديث اللي هي مش منصتة ليه بشكل واضح، لازم المحامي يقف ويقول بناء عليه ويثبت طلباته الختامية في محضر الجلسة. آفة المحامي أن يتكلم ويسترسل في موضوع مرافعته والمحكمة ملتفتة عنه ولا تعيشه الاهتمام المطلوب. في نفس الوقت، طب هل ده معناه يعني إني لو جت المحكمة في البداية وقالت إن المحامي اديله مذكرتك وخلاص اثبت دفاعك في محضر الجلسة وامشي، إن المحكمة لا،
دي مختلف عن دي اللي احنا اتكلمنا فيها في اللقاء السابق. الحاجة التانية المهمة جدا واللي من الأهمية بمكان إن إحنا نلفت نظر زملائنا ليها هو المسألة أن يتحدث بشكل فيه كل وقار واحترام وتبجيل للمنصة اللي قدامه، لأن احترام المحامي لذاته من احترامه للمنصة التي يمثل أمامها. والمحامي إذا تجاوز في حق المنصة فهذا معناه بأن بضاعته فاسدة لا تصلح أن تقدم للمحكمة بأي حال من الأحوال. وعليه ألا ينسى بأن المنصة التي يترافع أمامها هي ذات المنصة التي ستصدر الحكم بحق موكله. هذه بديهيات لابد أن يتمسك بها كل زميل مترافع قدام محكمة الجنايات. طيب، يعني في بعض الزملاء ممكن يسألوني زي التعليقات اللي جت في إني وإذا بمحامي مبتدئ ولابد أن يمارس دوره وحظه وأن يبدأ قضايا قدام المحكمة، فليكن ذلك، مفيش أي مشكلة مطلقا، ولكن عليه أن يحدد ما بينه وبين نفسه الدفعين أو الثلاث دفوع اللي هو هيتكلم فيهم قدام المحكمة، ويكون جدا مختصر ويكون جدا متوجه إلى النقطة الأساسية اللي خاصة بالدفاع، لا يطيل عن ذلك حتى لا يقع في المحظور. دي مسألة بديهية. طب اللي ما عندوش هذه الملكة يخليه في الجانب المدني والجانب التجاري ويكتفي تماما بكتابة المذكرات وتقديمها للمحكمة، وهذا دور لا يقل عن دور المترافع الجنائي، ولكنها هي فقط توزيع مهام وتوزيع أدوار وفقا لحظ كل واحد اللي ربنا اداهوله من قدرته على الحديث، قدرته على الاسترسال والارتجال، وعدم القراءة قدام محكمة الجنايات من مذكرة أو من وحط المحامي أمامه. دي نقطة خاصة بالمرافعة الشفوية قدام محكمة الجنايات. وطبعا في حقوق أرستها محكمة النقض وأرساها القانون الجنائي، قانون الإجراءات الجزائية تحديدا، في حق الدفاع في أن يقدم دفاعه كيفما يشاء طالما متمسك بأمرين. الأمر الأول زي ما حدد قانون الإجراءات الجزائية بأنه يتحدث في الموضوع المطروح في قضيته قدام المحكمة، والحاجة التانية إن ما يعيدش اللي هو قاله تاني حتى لو يضيع وقت المحكمة. النقطة الأساسية التانية اللي أنا عاوز أتكلم فيها معاكم هي مسألة تتعلق بمدى العلاقة القوية التي تربط المحامي بموكله. وفي الحقيقة إحنا ساعات تحت إلحاح وتحت ضغط كبير من الموكل، ساعات المحامي يطمئن الموكل، ولكن طمأنته للموكل بتأخذ صورة فيها نوع من المبالغة. وهنا أنا بحذر من أن يقوم المحامي بوعد الموكل بأي شيء، حتى وإن كانت القضية واضحة ودفوعها واضحة وفيها إسقاطات جنائية واضحة، هيستطيع المحامي أن ينفذ منها ويصل إليها إلى حكم بالبراءة. أيضا في هذه الحالة لا يمكن بأي حال من الأحوال أن توعد الموكل. أخطر شيء هو وعد الموكل، لأن في الحقيقة إحنا بنقع ما بين أمرين. الأمر الأول أن يقوم المحامي بواجبه على أكمل وجه،
في كتابة مذكراته، في بحثه، في اطلاعه، في تقديمه لدفاعه، في سهر الليالي في إعداد الدفوع وكف كل شيء، ثم بعد ذلك يأتي الحكم على خلاف ما كان يتوقع. فإذا كنت قد وعدت موكلك فموكلك هتكون معاه في أزمة كبيرة. حتى أن المحامي حينما يقوم بإعداد نفسه الإعداد الكافي ويجد بعد ذلك بأن الحكم قد جاء وفق ما كان يتوقع، سواء حكما بالبراءة إذا كان محكمة جنائية، أو حكم بقبول الدعوة والحكم له بالطلبات إذا كانت قضية مدنية، هيسمع من الموكل ما كان لا يتوقعه، وهو إن يا أستاذ القضية بتاعتي واضحة، يعني أنا عارف إن إحنا هنوصل النتيجة دي من البداية، هيسيبه حالة من الإحباط. وأقل ما يقال على المحامي، للأسف علمونا زمان يعني مقولة وبأن المحامي عدوه هو موكله، وهذه المقولة ليست على إطلاقها، ولكن في الحقيقة دائما ما يحاول الموكل أن ينال من محاميه حينما لا تأتي النتائج حسب هواه وحسب توقعاته وحسب ما كان يريد أن يصل إليه. وأنا في هذه الحالة عاوز أأكد على أن المحامي أيا كان الضغط الذي ستتعرض له من موكلك، دائما يكون ردك على الموكل بأنني سأقوم بأداء عملي على أكمل وجه، ولكن ما تحدث من نتائج ليس بيدي، ولكنه قضاء المحكمة، وهو قضاء الله قبل كل شيء. اللي احنا بنتكلم فيه دوت، وإن كان هو مسألة قد تكون يعني ليست بغريبة عن الجميع، ولكنني بأكد عليها لأنها في الحقيقة هي المدخل الأول والأساسي لأي خلاف ممكن يقع فيه المحامي مع موكله. أكدنا على المواعيد القضائية، ودي مسألة مهمة جدا عشان كده أنا بعيدها تاني، وخصوصا المواعيد اللي هي بتتعلق بمسائل جدا دقيقة قد لا يشملها قانون الإجراءات الجزائية، ولكن تشملها بعض القرارات الصادرة من وزارة العدل أو بعض القرارات الصادرة من المحاكم، زي اللي احنا ما قلنا المتعلقة بالتأمين والمتعلقة بالمصروفات والمتعلقة بالكفالات والمتعلقة بهذه المسألة، لأن بعديها مهما تقوم من عمل مش هيكون مقبول قدام المحكمة، والمحكمة طبعا غصب عنها هتدي عدم جواز الاستئناف أو عدم قبول الطعن أو ما شابه ذلك. احنا في لقاءاتنا ديت هدفنا الأساسي أن نسد كافة الصغائر، وأن نحاول سويا إعادة المهنة إلى ما كانت عليه، وزي ما كان عنوان حلقتنا اللي فاتت، المحاماة كما ينبغي أن تكون. إحنا بنمتهن مهنة عظيمة امتهانها العظماء وامتهانها المسؤولين عن شعوب، بداية من غاندي لنيلسون مانديلا لمصطفى كامل لسعد زغلول لمصطفى النحاس، يعني عمالقة هذا الزمان على المستوى العالمي أو على المستوى المصري امتهنوا مهنة المحاماة، ومهنة المحاماة هي من جعلت لهم شأن. لما تقف قدام المحكمة
والمحكمة تقول لك اتفضل يا أستاذ، تقف تدافع. دفاع يعني مدفعية ثقيلة ترمي بكل ثقلها بما لديها من دفاع ودفوع على المحكمة حتى تنال من الاتهامات التي سردتها النيابة العامة في أمر الإحالة وفي قائمة أدلة الثبوت. لا تقف ضعيفا، لا تقف مهزوزا، قف صلبا، تأتي بكل ما لديك وما قمت بالإعداد له وما قمت بالبحث فيه طوال هذه الليالي. هذا هو يومك. قاعة المحكمة بالنسبة للمحامي هي غرفة العمليات بالنسبة للجراح الطبيب. يأتي بكل ما لديه فيها حتى يصل بموكله إلى شاطئ الأمان. هذه هي المحاماة، هذا هو الدفاع. حتى ولو عندك كمحامي بدلة واحدة قيمة أبرك من 20 بدلة غير قيمين. شكلنا العام، مظهرنا العام اللي أنا بأكد دوما عليه هو ما نظهر به أمام المتقاضين وأمام المنصة التي نمثل أمامها. وزي ما قلت فيما سبق، نحن لسنا أقل من أي حد. وفي الحقيقة وأنا عاوز أتكلم في هذه الجزئية بما أننا مارسنا المحاماة في إمارة دبي وفي دولة الإمارات العربية بشكل عام. الشكل العام لمحاكم دبي والشكل العام للقاعات التي يدخلها المتقاضين في محاكم دبي والشكل العام للمنصة التي يجلس عليها العدالة، قضاة العدالة في محاكم دبي، حاجة فعلا تخلينا نرفع القبعة من النظافة ومن الرقي ومن الفخامة. المجلس اللي خاص بالمحامين، المكان الذي يجلس فيه المتقاضين، غرفة المداولة اللي بيقعد فيها القضاة، حاجة في منتهى الرقي. تدخل محاكم دبي وكأنك دخلت فندق 5 نجوم. حاجة على مستوى المهنة واحترام المهنة. ولعلمكم أنا عاوز أقول لكم حاجة بكل وضوح وبلا مبالغة، مهنة المحاماة في دولة الإمارات العربية المتحدة تأتي في المقام الأول. في المقام الأول، نعم. يعني إيه في المقام الأول؟ يعني قبل الطب وقبل الهندسة وقبل كل هذه المهن. المحامي حينما يذهب إلى المحكمة أو سواء كان في مكتبه سواء كان في تعاملاته مع الجهات الأخرى، إحنا مفيش حاجة دلوقتي اسمها إن أنا هجيب طلب واروح اقدمه لسكرتير الجلسه واخد صوره من القضيه واستناني لما اصور واستناني لما اجي وهات احجز الكارنيه بتاعك لغايه لما تاخد الملف القضيه والصور وتيجي. الكلام ده خلاص عارف عليه الزمن. المحاماه بقت مرتبطه بالتكنولوجيا، القضاء بقى مرتبط بالتكنولوجيا. احنا من 10 سنين فاتوا، مش من النهارده بنتكلم ولا من السنه اللي فاتت. احنا هنا بتكة زر واحده على الجهاز بتاعك بتدفع رسوم، بتسجل الوكالة بتاعتك، بتاخد صورة القضية من الملف اللي انت محتاجه، بتاخد صورة محضر الجلسة اللي انت محتاجها، بتقدم الطلبات اللي انت محتاجها. انا عاوز اقدم طلب لإخلاء سبيل موكلي، انا عاوز اقدم طلب للاطلاع، انا عاوز اقدم طلب لاستدعاء شهود الإثبات من خلال موقع النيابة الذكية ومن خلال موقع المحكمة الذكي. مواقع ذكية وانت قاعد في اي مكان في العالم، من خلال اليوزر نيم بتاعك والباسورد بتاعك تقدر تدخل وتخلص كل حاجة. وانا من هذا المنطلق اتمنى ان تنحو المحاكم المصرية هذا المنحى، لان عدد المتقاضين في مصر كبير للغاية، ومن لم يتبع
التكنولوجيا التي أصبحت مسيطرة على كل شيء في مختلف المجالات هيبقى يعني متخلف 30 40 سنة لورا. لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يستمر وضع التقاضي ويستمر عمل المحامي بهذه المشقة في مصر. ليه؟ إذا كانت كل هذه التكنولوجيا متاحة ومتاحة بالشكل اللي بيه يكون العمل أفضل وإن بيه يكون الوقت أسرع. يا جماعة كفت، احنا داخلين دلوقتي على الذكاء الاصطناعي خلاص. الذكاء الاصطناعي يعني هيبقى فيه عقول بتحل محل البشر. بس الحمد لله اني مع اندثار بعض المهن وفقا لهذا الذكاء الاصطناعي هتبقى مهنتنا بعيد الى حد كبير عن هذا الوضع. اللي احنا عايزين نقوله اني خلاص يعني مسألة اني اقعد واجيب حد علشان يقعد يفك لي اللوغاريتمات اللي موجودة في محضر كاتبه حد في اسم الشرطة ولا قضية مكتوبة تحقيقاتها في النيابة العامة، هذا الكلام عاف عليه الزمن، خلاص انتهى. المفروض يكون انتهى من زمان. المحامي في مكتبه لابد أن يعد مكتبه بالشكل وبالأدوات التكنولوجية المصاحبة لمهنته، وإلا هيكون متخلف. المحامي حينما يخلص من دراسته سواء ليسانس حقوق أو شريعة وقانون لابد أن يضع أمام عينيه بأنه يقدم ليتعلم اللغة الإنجليزية، وإذا ما كانش فيه لغة تانية جنبيها كمان، بشكل غاية في الإتقان. لأن العالم كله أصبح في منطقة واحدة، وبعد كده كافة الدفوع والموكلين والعلاقات مع الشركات الأجنبية هتتعامل معها ازاي إذا كانك الموكل وأنت لا تعلم اللغة الأجنبية؟ هتتعامل مع أحكام صادرة في المحاكم الإنجليزية ولا في محاكم أخرى ممكن تخدم قضيتك ازاي وأنت لا تعلم اللغة الإنجليزية؟ هذه المسائل تفاصيل لدي منها مئات اللقاءات التي سوف نعقدها سويا من خلال هذه المنصة حتى نصل جميعا. وأنا مستني في الحقيقة اقتراحاتكم، مستني تعليقاتكم اللي انتم افدتوني بيها في اللقاء السابق، واللي هي فعلا هتصل بنا جميعا إلى أن نصل بهذه المهنة إلى الكمال، والكمال لله سبحانه وتعالى، ولكن نصل بها إلى أكمل وجه وأحسن وجه. ومن يمتهن هذه المهنة يفتخر بعد ذلك بأن هو يقدم نفسه ويقول أنا محامي، وما يقولش أنا مستشار، يقول أنا محامي. ويحب قوي ان هو يكون يسبق اسمه المحامي فلان وليس المستشار فلان. نحن نبذل عمل لا يستطيع الآخرين أن يبذلوه، لأن مهنة المحاماة هي مهنة كل المهن. شكرا جزيلا. هلتقي معاكم، هنتظر تعليقاتكم، وهنلتقي معاكم في لقاء قريب قوي بعد 3 أيام. انتظروني. تصبحوا على خير.